السلام عليكم. شوفوا لي البغرير متقاب رطاب وخفيف وبنين كذلك. غادي نحتاج جوج كيسان عنبه ديال السبيده رقيقه، واحد كاس عنبه ديال الدقيق الفرص، معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال السكر سنيده، ومعلقه كبيره ديال الخميره الفوريه. كنحرك الكل مزيان وغادي نزيد ليه 4 الكيسان عنبه ديال الماء دافي، 2 3 هانتوما 4. غادي نخلط الكل كيكون القوام ديالو خفيف، وغادي نديرو في الميكسور اي طحانه عندنا، وطحن دقيقه حتى كيدير الرغوه. عاد غادي يزيد ليه 2 خمارات يعني 16 غرام ومعلقه كبيره ديال الخل، ونعاود نطحنو ونكبو في الزلافه ونخليه يرتاح 15 دقيقه. ها نتوما شوفوا ليا خمار وتقل، وغادي نطيبو في المقله اللي ما كتلصقش. هذيك المقله اللي كان نخبعوا على وليداتنا، ما كنخليهمش يطيبوا لينا فيها باش ما تكررش. هانتوما البغرير ديالنا متقاب كيطيب، كيبغي العافيه تكون متوسطه، ما ديروهاش يعني ضعيفه بزاف. شوفوا ليا التبصيل فيه، شوفوا البغريرات كلهم متقبين وخفاف، وكندهنهم انا بالزبده والعسل او الزيت والعسل. كندير نفس الكميه، كيجي بنين، كيجي خفيف ورطب، وخصوصا تاكلوه في نهارو كيجي واعر واعر واعر. يلا بالصحه والراحه.